بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد ومن والاه إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم تلاميذي الأعزاء، أخواتي الأمهات، إن شاء الله كامل تكونوا لاباس. راح نجيو اليوم في فيديو جديد اللي هو الجزء الثاني من الصفحة رقم 17 كما قلت لكم في الفيديو السابق. كتاب اللغة الفرنسية دائما السنة الخامسة، لي كور توجور مع لي كور تاع 5 اني بريمير. راح نشوفوها لا بارتي الثانيه اللي هي لو كومبليمون دوبجي ديريكت ولا المفعول به المباشر باللغه العربيه. راح نقراو هنايا واش عطاونا ونشرح الشريحي المعتاد في الكتاب وفي الكراس، ومن بعد نوليو لها لو بيتي اكزرسيس هذا اللي ندوه لنا. شوفوا واش عطاونا، نبداو على بركه الله. Le complément d'objet direct. Le complément d'objet direct. Si هو le complément d'objet direct. قالك relis le texte puis réponds à la question. قالك اقرا le texte ومن بعد جاوب على السؤال. توجور نوليو لو تكست تاعنا ها هو كي نقراوه باذن الله. شوفوا بسم الله. بوزيد le gardien du zoo. حارس الحديقة. Bouzid est le gardien du zoo. Il adore les animaux. Le matin, il nourrit le perroquet ou les perroquets. Il nettoie aussi les cages. Au moment de la douche, le petit éléphant est content. Il y a aussi Maya, c'est sa gazelle préférée. Depuis que sa patte est blessée, elle ne court plus vite. C'est une bête fragile. احنا شرحناه قداه مرة في دروس سابقة، على هذا ما بغيتش نطول، إبا راح ننطلقوا مباشرة للشرح. قالك غولي لو تكست puis répond à la question. que nettoie بوزيد؟ que nettoie بوزيد؟ وش ينظف؟ نيتوا يعني ينظف. بوزيد أو إنسان. ماذا ينظف بوزيد؟ من التكست وش قرينا؟ بوزيد نيتوا لي كاج. بوزيد نيتوا لي كاج. قلنا بوزيد ينظف الاقفاص تاع الحيوانات. هم داروا لك لا فوتو هنايا باللي نيتوايي لي كاج اللي هي اقفاص الحيوانات. هنا واش قلنا على بوزيد؟ بوزيد واش في الدرس السابق واش قلنا عليه؟ قلنا عليه سي ان سوجي. نيتوا قلنا ابري لو سوجي توجور عندنا ان فيرب. سوجي هو الفاعل، بوزيد اسم شخص يمثل فاعل في الجمله. نيتوا قلنا هكا نسيباري ونديرو اس، هذا اس بوزيد فاعل. نيتوا قريناه في الفيديو السابق، جاي عباره عن فيرب. انا كتبتو فيرب هنا ما كتبتوش اللوط باسكو عندي الكتيبه هنا. فيرب هو نيتوا. اليوم راح نقراو عندنا فعل وفاعل. في العربيه ايضا راح نلقاو حاجه اخرى اللي هي المفعول به. هنا في الفرنسي عندنا المباشر والغير مباشر. هنا واش راح نقراو المباشر. لي كاش. بوزيد ينظف ماذا؟ باش نفهموا الجمله. بوزيد ينظف ونسكت، ما عندها حتى معنى. بوزيد ينظف ماذا؟ ينظف الاقفاص. باش نقولها بالفرنسي كو نيتوا بوزيد، ولا بوزيد نيتوا كوا ماذا. باش نتحصلوا على الاجابه هذه نطرحوا السؤال كوا ماذا. واش ينظف لي كاج. هذا الاسم هذا ولا هذه الكلمه هذه جاءت باش تكمل معنى الجمله كيما المفعول به بالعربيه. اذا هذا واش نسميوه؟ لو كومبليمون دوبجي ديريكت، المفعول به المباشر، ونرمزولو بالسي او دي. درك نشوفوا واش هو لو كومبليمون دوبجي ديريكت في الكاي كيما مالفين. شوفوا ها هو كي الدرس تاعنا لو كومبليمون دوبجي ديريكت اللي هو الجزء الثاني من الصفحه 17 كتاب المدرسي لغه فرنسيه السنه الخامسه. لو كومبليمون دوبجي ديريكت ما هو؟ لو سي او دي، المفعول به المباشر. راني نسيت ما كتبتها لكم. لو سي او دي هذه منين جات من الحروف الاولى تاع كل كلمه. لو كومبليمون يبدا بالسي، ها هي كومبليمون. دوبجي اوبجي او جات بالاو، والديريكت جات تبدا بالدي. ها هي كي اختصرناه في العوض نكتبوا لو كومبليمون دوبجي ديريكت تحت الكلمه نكتبوا سي او دي. الكلمه هذه منين جاتنا؟ هي الحروف الاولى تاع كل كلمه من العنوان تاعو ولا من هذا البارتي هذه تاع الجمله.
ما هو لو سي او دي؟ سي او دي هو المفعول به المباشر. شوفوا في الفرنسي عندنا المباشر وغير المباشر، سما هنا راح نزيد لكم المباشر، كلمة المباشر. كيف نحصل عليه؟ كيفاه نحصلوا عليه في الجمله؟ كيفاه نعرف باللي هذه الكلمه هذه راهي في وضع ولا في مرتبه المفعول به المباشر اللي هو لو سي او دي؟ لازم نطرحوا السؤالين باش نعرفوه. لازم ريبون او كيستيون او دو كيستيون اللي هما كوا ماذا ينظف بوزيد؟ ينظف بوزيد الاقفاص. الاقفاص هنا هي لو سي او دي. كو نيتوا بوزيد نيتوا لي كاج هنا هي اللي جات سي او دي في الكتاب. كوا ماذا، وكي من سما باش نطرح هاد السؤالين هذو الاجابه تاعهم هي لو سي او دي. ياتي مباشره بعد الفعل، وكتاه نلقاو لو سي او دي غوليي ديريكتومون او فيرب، ياتي مرتبط مباشره بالفعل. نلقاو سوجي فيرب سي او دي هكا، sujet verbe COD. Il indique sur qui ou sur quoi porte l'action du verbe. يقول لنا على من ولا على ماذا وقع فعل الفاعل. هذا هو التعريف تاعو حتى بالعربية. le COD يدل ولا يوضح على من أو على ماذا وقع فعل الفاعل. الجملة تاعنا البسيطة في الفرنسي من واش تتكون؟ كيف العربية تتكون فعل فاعل مفعول به. احنا في الفرنسي نعكسو، يجي الفاعل هو الأول ومن بعد يجي الفعل. عندنا فعل فاعل مفعول به مباشر لو سي او دي، نرمزولو بكلمة سي او دي لأنه الكلمات الأولى كومبليمون دوبجي ديريكت، هذو هما الحروف الأولى كومبليمون دوبجي ديريكت. على هذا قلنا الجملة البسيطة تتكون من سوجي فيرب سي او دي. الجملة البسيطة تتكون من ماذا؟ تتكون من سوجي فيرب سي او دي اللي هي الفاعل فعل مفعول به. La phrase simple se compose d'un sujet, d'un verbe et d'un COD اللي هو المفعول به المباشر. المفعول به المباشر. هذا هو الدرس تاع اليوم ان شاء الله اللي هو لو سي او دي في لا فراز. واش هو لو سي او دي؟ حاجه ما تخلعش، حاجه سهله جدا. عفوا حركتها. نحصلوا عليه بطرح السؤالين كي نكتب هنا، سامحوا لي، كي أنا نكتب بالقلم بعد نمحي، وكوا من وماذا. هذو هما لي دو كيستيون اللي نتعرفوا بهم على لو سي او دي. نرجعوا توجور للكتاب كيما مالفين قالك كومبليت باغ لو كومبليمون دوبجي ديريكت اديكا، يعني المناسب. اكمل بالكومبليمون دوبجي ديريكت المناسب. شوفوا واش عطاونا دي كومبليمون. عطاونا لو بيروكي، لورديناتور، le journal et la radio. عندنا البيروكي الببغاء، لورديناتور هو الميكرو الكمبيوتر، ولو جورنال عادي جورنال، لا راديو المذياع. شوفوا عطاونا لا فراز ناقصين فيها هاد لي كومبليمون وقالنا كملوهم. خي قلنا لازم نعرف نقولوا كي ولا كوا. à la maison papa écoute كوا. واش راهو يسمع بابا؟ راهو يسمع لا غاديو. اذا هنا واش نكتبوا؟ لا غاديو. بابا يسمع في المذياع لا غاديو هذه. ماما لي امي تقرا. واش تقرا ماما لي كوا؟ لو جورنال اللي نقراو. هنا نكتبوا لو جورنال. نعتذر على الحس، عندنا جيراننا يبنيو، ربي يكمل لهم ان شاء الله ويساعدهم. لو جورنال. ياسين برونش. ياسين لصق ولا برونشا في لابريز. وش هو؟ واش نلصقوا في لابريز؟ لو جورنال درناه، لا راديو درناها، زلنا لو بيروكي الببغاء ولورديناتور. اذا يبرونشي لورديناتور اللي هو الميكرو. لورديناتور هنا لورديناتور ها هي كي. سا سور نوري. سا سور اخته توكل ولا تطعم في من كي. سا سور نوري كي شكون ولا كوا واش توكل ولا في من توكل. هذو في زوج يصلحوا. وشكون؟ البيروكي الببغاء. الجمله الاخرى هي لو بيروكي. اذا قلنا دون ساكاج
توكل في الببغاء داخل قفصه ولا في القفص نتاعو. هذا هو اللي قلنا السي او دي هو المفعول به المباشر، ياتي توجور ابري لو فيرب، بعد الفيرب. شوفوا نوغي يجي هو، ايكوت يجي هو، لي يجي هو، لي سي ان فيرب يجي هو، برونش سي ان فيرب يجي هو. il est placé toujours après le verbe. هو مكون من مكونات الجملة البسيطة، لا فراز سامبل. نتحصلوا عليه بطرح سؤالين كي وكوا، ونجاوبوا به، ويكون رمزه في الجملة هو سي او دي، كومبليمون دوبجي ديريكت. علاه قلنا ديريكت؟ لانه عندنا نوع اخر انديريكت راح نشوفوه في حصص قادمة ان شاء الله يا رب العالمين. بهذا القدر هذا نكون توصلنا لنهاية الدرس اللي هو صفحة رقم 17 الجزء الثاني اللي هو لو كومبليمون دوبجي ديريكت. نتمنى ان شاء الله نكون وفقت في ايصال المعلومه. اللي ما فهمش يكتب لي في التعليقات، وان شاء الله راح نجاوبكم. شكرا على التعليقات المحفزه تاعكم، ربي يبارك فيكم ان شاء الله، وربي ان شاء الله يقدرنا ان نوصل لكم معلومه صادقه. بالنسبه للاخت اللي قالت لي يعني قالت لي تكثري الهضره وفيديوهات كثار، نقول لها حبيبتي باش تشرحي درس لازم على الاقل ساعه، باش تمدي فيه المعلومات الكامله لازم على الاقل ساعه. اللي يشرح درس في اقل من ساعه اكيد راح يضيع معلومات، وراح يدي من حق التلميذ. راحنا نعانيو من الحجم الساعي اللي صغروه، عاد ولادنا مساكن ما يكتبوا، ما يفهموا اللي يكتب، ما يفهموا اللي يفهم ما يكتب. والله مشكل مع بني. ديما ماما سمحاو عليا صبوره، ديما ماما محاو عليا صبوره، نهار كامل انا نحوس منين نجيب له الكتب والكرارس. نقول لك يا حبيبتي اعذريني، انا هذه طريقتي في تقديم الدرس، نحاول نلم بكل الجوانب. الحاجة اللي تحتاج الاختصار نختصرها، والحاجة اللي تحتاج الشرح المعمق نعمقها، أن نشرحها بعمق إن شاء الله. إن شاء الله يا ربي نكون نوصل المعلومة. دمتم أوفياء، يعجبوني تعاليقكم بزاف ما تحرموناش منهم. دمتم أوفياء القناة. كانت معكم خديجة في قناة منوعات، قناة خديجة. نخليكم على خير وبخير، ونتلاقاو في فيديو قادم إن شاء الله. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.